ما زلنا نغني تمجيداً لها. في سنة 1938 تم بناء مدرسة لوسي إف سيمز في موقع منزل هيلتوب السابق لعائلة غراي. لسنوات عديدة لم يكن لدى المدرسة الموارد اللازمة لتقديم جميع الصفوف، ولكن مع منتصف الخمسينيات من القرن الماضي أصبح الطلاب قادرين على تلقي تعليم ثانوي متكامل. استمر الشعور بالانتماء إلى المجتمع والانضباط الأكاديمي الذي عززته الآنسة سيمز في حياتها في الازدهار في المدرسة الجديدة، حيث عمل الآباء والمعلمون معاً لتشجيع جيل الشباب في النمو والنجاح. عدة طرق تؤدي إلى سيمز. كانت مدرسة لوسي إف سيمز المدرسة الوحيدة للأفارقة الأمريكيين الساكنين في مقاطعة روكنغهام. كان الطلاب يسافرون إلى المدرسة كل يوم من أماكن بعيدة مثل ألكتون وغروتوس وبريدجواتر ونيو ماركت وماونت جاكسون، مارين في طريقهم بما لا يقل عن 2 من المدارس المخصصة للبيض. قام العديد من الطلاب بالرحلة في طرق حافلات محلية معزولة عنصرياً، في حين اعتمد البعض على آبائهم أو على بعضهم البعض في القيام بالرحلة المهمة كل يوم. سافر عدد قليل من الطلاب لأكثر من 40 ميلاً من منازلهم إلى المدرسة عبر المشاركة في السيارات في البداية، ثم محاولة الحصول على حافلة مؤقتة في نهاية المطاف، قادمين من وودستوك في فرجينيا وفرانكلين في فرجينيا الغربية، حيث أقاموا مع الأصدقاء أو الأقارب خلال الأسبوع ليتمكنوا من الحصول على التعليم. يقول تومي روس: كنت متوتراً للغاية، خائفاً، كما تعلم كوني فتى من الأرياف. الآن يجب أن أقوم بهذه الرحلة إلى المدينة، لكنني كنت متحمساً لأنه كان شيئاً جديداً، شيئاً مختلفاً أقوم به. الجانب السلبي الوحيد في ذلك كان علي الاستيقاظ في الساعة 6 صباحاً. صف الآنسة ماري فرانسيس أوكارد أواخر الخمسينيات. تقول دوريس هاربر ألين: لم نسمع أبداً عبارة ليس هناك مدرسة اليوم. كان هناك مدرسة على الدوام. قيمة التعليم. في مدرسة لوسي إف سيمز لم يأخذ الطلاب دورات الفنون الليبرالية الكلاسيكية فحسب، مثل القراءة والكتابة والرياضيات والفنون، بل تم دمج الموسيقى والمسرح والرسم في كل جانب من تجارب الطلاب لتعزيز التعلم والإبداع والتعبير عن الذات والمشاركة في المجتمع. كما تلقى الطلاب تدريباً في الفنون الصناعية والاقتصاد المنزلي لإعدادهم للعمل المتوفر بعد التخرج. كما قدمت المعلمة باربرا بلاكي دروساً في التجارة، وأصبح العديد من طلاب سيمز رواداً في مدينة هاريسونبرغ وخارجها. وفي سنة 1969 أصبحت ويلمينا جونسون أول أفريقية أمريكية يتم توظيفها في الخدمات الاجتماعية لمدينة هاريسونبرغ. وفي سنة 1966 أصبحت شيري داركوس جونسون أول أفريقية أمريكية تلتحق بكلية ماديسون، حيث تخرجت عام 1970 وحصلت على درجة الدكتوراه
من جامعة فرجينيا سنة 1988. معلمو مدرسة لوسي أف سيمز في بداية الستينات. تثقيف الشخص بأكمله. كان المعلمون في مدرسة لوسي أف سيمز من أعضاء المجتمع المحترمين الذين عملوا بجد للتأكد من أن طلابهم يتقنون مدى واسع من المواد. بينما كانت الدروس الأكاديمية هي محور تركيزهم الأساسي، أكد المعلمون أيضاً على التعاون والتهذيب والمرح. كان الحصول على التعليم من مدرسة لوسي أف سيمز أكثر من مجرد الحصول على علامات جيدة. لقد كان الأمر يشمل الإبداع والنزاهة والمواطنة. تقول روثي أم تولفر: تلك المدرسة جمعت الشباب من المقاطعة ومن خارج المقاطعة، لأنها كانت المدرسة الوحيدة للسود ذات مرافق حديثة. الشيء المهم هو أن المعلمين في مدرسة لوسي أف سيمز كانوا يعرفون احتياجات الطلاب السود، وكانت هناك دائماً أنشطة جارية تجمع أفراد المجتمع معاً، كأن الكل يمكنني أن أقول عائلة واحدة. استذكار المعلمين العظام. كان في مدرسة لوسي أف سيمز العديد من المعلمين العظام. هنا نحتفي ب3 منهم: ماري أوكارد فيرفاكس. تخرجت الآنسة فيرفاكس من مدرسة شارع إفينغر، وحصلت على درجة الماجستير من جامعة كولومبيا، ودرست في مدرسة لوسي أف سيمز لمدة 24 سنة. استخدمت مواهبها في الفنون المسرحية لتنظيم المسرحيات المدرسية والأوبريتات، وكانت عازفة البيانو في جوقة المدرسة. باربرا بلاكي. انتقلت الآنسة بلاكي إلى هاريسونبرغ في سنة 1955، حيث قامت بتدريس التجارة في مدرسة لوسي أف سيمز. حصلت على درجة البكالوريوس في العلوم من كلية ولاية فرجينيا. في سنة 1971 تخرجت بدرجة الماجستير من كلية ماديسون. عرفت الآنسة بلاكي بمهاراتها في التدريس التي امتدت إلى خارج الفصل الدراسي. WNB هاريس. شغل البروفيسور هاريس منصب مدير مدرسة شارع إفينغر ومدرسة لوسي أف سيمز من سنة 1917 إلى سنة 1951. حصل على درجة الماجستير في اللغة الإغريقية من جامعة لينكولن. ووفقاً لروث أم تولفر، كان نموذج يحتذى به لطلابه. لقد كان يجعلهم ينظرون إلى داخل أنفسهم لتحديد ما هو مهم.